بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين عليه أفضل الصلاة والتسليم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي أفضل حال إن شاء الله. وانتم تشوفوا هذا الفيديو، جيتكم نوفل فيديو اللي راح نبداو بها لو غامات فمال، وهي تكملة تاع لو بروميي كور. راني فريمون حبايب لي راني روطار في لي فيديوهاتو، من الله غالب والله راني مع قرايتي وراني نسي بزاف كيفاش نوفق بين لاشين وبين قرايتي. يبا نبداو على بركة الله في هاد لو كور و نبداو معايا. غامات فمال راح نهضروا مع الاول على لي زاباغاي ريبرودكتور فمال، معناتها الاعضاء التناسليه ولا التكاثريه الانثويه. راح نهضروا على 4 كا، معناتها 4 اسباس. راح نهضروا على لي كا تاع لي ماميفير في لا باج 17. راح نهضروا على لا سوري اي لا فام chez les mammifères، وراح نهضروا على 2 autres كا، الكا تاع لي زامفيبيان، الكا ليكزامبل تاع غرونوي، والكا تاع لي زوازو، ليكزامبل تاع لا بول في لا باج 18. انا واش درت دونك كيفاش نديرو؟ نتوما شدوا لو ريزومي وشدوا لو بوليكوبي باش تقدروا تتبعوا معايا في لي ديسان، باسكو انا كيفاش غندير حنشرح كل ديسان ونحط نوريكم كاع لي ديسان، يعني لي 4 ديسان اللي عندنا، ونشرح اورالمون. داكور نبداو. génital femelle chez la femme, il est constitué de deux, il est formé de 2 ovaires qui ne sont pas en continuité avec le tractus. هاد المبيضين ما راهمش en continuité avec le tractus. هاد لو tractus من واش متكون من قناة فالوب، معناتها لو ترامب دو فالوب اللي اسمه تاني لوفيدكت، منقسم ل 3 بارتي، البافيون، لامبول et les stams. هاد les 2 oviducts gauche et droite se rassemblent dans l'utérus. Dans l'utérus, l'utérus commun entre les deux, d'accord. Puis un col de l'utérus se termine dans le vagin qui débouche dans la vulve. هذا ما كان واش لازم تشدو من الديسان هذا. Le deuxième exemple تاع les appareils تاع l'appareil reproducteur femelle chez les mammifères هو ليكزومبل تاع لا سوري. هاد لاباغاي من واش متكونه من 2 اوفير. هاهم ليك لي 2 اوفير، هاهم ليك صغيورين، تحتهم عندهم ان اوفيدكت كي étroit معناتها ضيق et enroulé en spirale autour de chaque ovaire، معناتها chaque ovaire عندها l'oviduct تاعها. ومن بعد l'utérus est formé de 2 cornes، متكون من 2 شغل على شكل 2 كورن، على يعيطولو ان اوتيروس بيفيد. هاوليك اوتيروس بيفيد باسكو مشكل على شكل كورن، 2 كورن. انت ما كانوش لازم تدو من هاد لاباراي، ننتقلوا لا 3 اباراي. اكزامبل تاع ولا لو دوزيام كا اللي راح نتريتيوه هو لو كا تاع لي زوازو اللي دينا فيه ليكزامبل تاع لا بول adulte. La première des choses qu'il est chauffouha de l'appareil que il est constitué de un seul tractus et un seul ovaire. D'accord. هاد l'ovaire هو عبارة عن grappe ovarienne. علاش يعيطولو grappe ovarienne؟ باسكو جايك شغل كيما الحبة تاع العنب. داكور، كيما العنقود تاع العنب فيه بزاف لي كيست، شغل باغ اكزومبل دي كيست. اوكي، هذا هو اللي يكون لي لوفير. ومن بعد عندنا لانفوديبولوم. هاد لانفوديبولوم سي لو سيت دو فيكونداسيون. ابري عندنا لو ماغنوم سي لو ديبو تاع لو سيت اللي راح يبدا فيه ديبو تاع الالبوما، لهنا يبدا يتكون لي بياض البيض. ابري يعطي لي ستام اللي راح يعطيني لو ديبو تاع لي ممبران كوكيير، لوتيروس اللي راح يتشكل لي لا كوكي. ومن بعد عندنا لا جونكسيون اوتيرو فاجينال اللي فيها يصير لو ستوكاج تاع لي سبرماتوزويد. ومن بعد عندنا لو فاجان اي لو كلوواك اللي هو لو كلوواك سي لو سيت دو بونت اللي راح يمنع صرا الاباضه او يعني خروج البيضه من الفاجان. هذا مكان
Le quatrième cas qu'on va le traiter, c'est le cas des amphibiens. Ou dina l'exemple de la grenouille. On va traiter l'appareil génital femelle de la grenouille. أول حاجة نماركيوها que l'ovaire عنده une énorme masse. يعني presque يدي la totalité تاع la cavité générale تاع la grenouille. ومن بعد موراه l'ovaire gauche نحيناه باش نقدروا نشوفوا l'oviduct باسكو جاي juste فوقو. نلقاو l'oviduct. هاد l'oviduct تاني il est remarquable par leur longueur et nombreux باسكو جاي بزاف كبير. هاد لي دو زوفيدوكت يتحطوا ولا يفرغوا واش فيهم في الكلواك، معناتها يجوزوا البويضه من لوفير فيغ لوفيدوكت للكلواك فاصون سيباري، معناتها لوفيدوكت غوش اي دروات ما يتلاقاوش، يتحطوا في الكلواك فاصون سيباري. في اللوفيدوكت واش يصرى كو واحد لوندروا اسمو لوتيروس واش يعطينا هنايا، يعطينا دي باروا للبويضه، معناتها دي باروا للغامات فيميل. هاد لي باروا واش يديروا elles sécrètent une substance gélatineuse، معناتها تعطيني شغل جال فوق هذيك البويضه باش وعلاش كي تخرج للماء، باسكو على بالكم بلي لا غرونوي معناتها ضفادع يحطوا البويضه تاعهم في الماء، اي بون باش كي تخرج هذيك البويضه في الماء يتغونفل هذاك لو جيل اللي راهو فوقها وتولي فلوطونت، هذيك البويضه تفلوطي داكوغ باش تقدر تتنقل في الماء. معناتها دوك هنايا نتحصلوا على اون دي باروا يعني جيلاتي دي باروا باردون اللي يعطونا اون سبستانس جيلاتينوس فوق لوف باردون، ومن بعد تخرج لنا فيغ الكلواك، ومن بعد ابري تخرج باغ لوريفيس كلواكال فيغ ليكستيريور. هذا واش لازم تدو جوسكا ميتنون من هاد لي زاباراي ريبرودكتور. الاكسبليكاسيون كامل راح تلقاوها في لاباج 2 في الريزومي ديالي. والريزومي انا جوسكا ميتنون جي في 3 ريزومي برك. درت على الانتروداكسيون تاع البيولوجي انيمال، ودرت غامات مال وغامات فيميل، يعني هذا واش قدرت ندير. اذا زدت درت راني نزيد نبوبلي لكم فوز علي تروفي هاد لي ريزومي في مون كونت فيسبوك ولا في لاباج كاين باج درناها سي لاباج بيولوجي افيك صوفيا اي عابر. vous allez trouver تاني لي ريزومي لتما في شكل بي دي اف وشكل لي فوتو. ابري نصوتيو دوكا ما كملنا هاد لي زاباري ريبرودكتور، كملوا دوكا نروحو نتريتيو الغوناد فمال. دوكا راح نبداو نهضروا على لي غوناد فمال ولا لي يعني الاعضاء المسؤوله عن انتاج لي غامات. راح نتريتيو بيان سور لو كا تاع لي ماميفير معناتها لا فام. عندنا غوناد فمال سون لي اوفير، معناتها نهضروا خلاص قلنا بلي لي اوفير سون لو ليو دو برودكسيون دي غامات فمال، معناتها لي اوفير هما اللي يعطونا لي غامات فمال. لا ستركتور تاع هاد لي اوفير، les ovaires sont deux petits organes. Les deux petits organes sont paires bien sûr gauche et droite, ovoïdes aplatis. معناتها جايين aplatis, ovoïdes et paires gauche et droite. Situés latéralement à gauche et droite, on est gauche et droite عندنا deux, dans la cavité pelvienne. في la cavité pelvienne نلقاو هاد les deux organes, هاد les deux ovaires. Il assure deux fonctions essentielles. معناتها هي واش تأكد ولا هي تأكد كما نقولوا شغل عندها عملين. عندها لا برودكسيون دو غامات فيمال، معناتها هي اللي تعطيني البويضه غامات فيمال، فونكسيون اسيميلي ا اون فونكسيون اكزوكرين. علاش اكزوكرين؟ باسكو تعطيهم لي في ما تحطهمليش في لو سون، معناتها ما تحطهمليش في الدم. هاد لي غامات فيمال تحطهم لي دون اون كافيتي. هذيك لا كافيتي هي لو ترومب دو فالوب اي ابري تروح للوتيروس الرحم اكسيتيرا. معناتها تحطهم في لي كافيتي في لي لوميير في لا لوميير. ومن بعد عندنا لا دوزيام fonction c'est la sécrétion des hormones
stéroïdes. عندنا الاستروجين et le progestérone. هاد لي دو هرمون وين يعني لا سيكريسيون تاعهم وين راح تكون في لو سون. على بها نقولوا لها عندها اون فونكسيون اندوكرين. معناتها لي زوفير عندها دو فونكسيون اكزوكرين et endocrine. اكزوكرين سي بارابور ا لي غاميت باسكو راح يتحطوا في لا لوميير. اما اندوكرين سي بارابور ا لي هرمون اللي راح يتحطوا في لو سون. هذا ما كان. Et après, on va traiter donc la structure تاعو يعني en détail. قلنا بلي il comprend هاد l'ovaire, il comprend deux zones. عندنا la première zone c'est le cortex qui est situé en périphérie où sont situés les nombreux follicules ovariens. معناتها هاد les follicules ovariens نلقاوهم في la périphérie. دوكا راح نهضروا على les ovaires en détail. كل ovaire واش متكون. L'ovaire comprend deux zones. فيه deux zones. فيه le cortex et la médula. معناتها الكورتكس عبارة عن ماذا؟ هو عبارة عن وين دوكا رانا نهضروا على شاك اوفير من واش متكون. l'ovaire est constitué de deux zones. La première zone c'est la zone ou bien le cortex. يعطوا لها cortex ولا la zone corticale. situé en périphérie معناتها جايه في المحيط يعني في les côtés. où sont situés les nombreux follicules ovariens. معناتها في هذا الفلو كورتكس واش نلقاو les nombreux follicules ovariens. نلقاو بزاف follicules ovariens. La deuxième zone هي la zone ou la médula ou la zone médulaire située au centre معناتها جايه في الوسط. c'est un tissu conjonctif عباره عن tissu conjonctif متكون من les vaisseaux sanguins معناتها من الأوعية الدموية les vaisseaux lymphatiques معناتها الأوعية الليمفاوية et les nerfs الأعصاب ou bien les terminaisons nerveuses النهايات العصبية. chaque follicule دوكا دوكا نعاودو نرجعو نشرحو بهذا السهم هنا هكا باسكو حنشرحو لي فوليكول اللي راهم يعني الموقع تاعهم هو في لو كورتكس تاع les ovaires. صح. chaque follicule est constitué d'un ovocyte de grande taille avec un noyau bloqué en prophase 1 de méiose. معناتها هاد الفوليكول فيها un ovocyte 1 de grande taille. النوايو تاعها راهو بلوكي en prophase 1 تاع الميوز. وهاد l'ovocyte entouré avec une zone اسمها هاد la zone pélocide. صح. دوكا في هاد الفوليكول عندنا دي فوليكول واحد اخرين صغار بو نومبرو autour تاع لي فوليكول بريمورديال. صح. عندنا لا فوليكول بريمورديال سو مولتيبلي. نحن نهضروا دوكا على لوفير ومن واش متكون. لوفير متكون من دو زون. لا بروميير زون هي لا زون هي لو كورتكس سيتوي اون بيريفيري معناتها جايه في المحيط. sont هاد le cortex et le site تاع les nombreux follicules ovariens. معناتها لي follicules ovariens اللي هما اللي راح يعطونا البويضه هما متموضعين في لو كورتكس تاع لوفير. دوكا عندنا لا دوزيام زون هي لا ميدولا او بيان لا زون ميدولار اللي سيتوي او سونتر معناتها جايه في الوسط. سي un tissu conjonctif qui contient معناتها عباره عن tissu conjonctif متكون من لي فيسو سونغا معناتها الأوعية الدموية لي فيسو لامفاتيك الأوعية الليمفاوية اي لي نيرف معناتها الأعصاب ou bien les terminaisons nerveuses النهايات العصبية. دوكا chaque follicule من هاد la zone chaque follicule est constitué d'un ovocyte 1 de grande taille avec un noyau bloqué en prophase 1 de méiose et entouré d'une zone pélocide. Les cellules folliculaires peu nombreux autour de follicule primordial se multiplient. خلينا قبل ما نكمل نقرا نشرح لكم كو لا chaque follicule من هاد لي فوليكول اللي كاينين في الكورتكس متكون من اوفوسيت ان بلوكي en prophase 1 de méiose de grande taille entouré par une zone هاد لا زون اسمها بيلوسيد. صح. ومن بعد عندها دي سيلول فوليكولير يعني حولها عندها دي سيلول فوليكولير حول هاد لوفوسيت وهاد لا زون بيلوسيد. هذه يعيطولها فوليكول بريمورديال. صح. باسكو عندها دي سيلول فوليكولير حولها
ومن بعد عندنا هاد لا سيلول بريمورديال، هاد لي باردون لي سيلول فوليكولار اللي حول هاد الفوليكول تتملتيبليا، معناتها سو ملتيبلي tout au long de l'évolution des follicules. معناتها في التطور تاع هاد لي فوليكول، هاد لي سيلول اللي راهم حول لوفوسيت هي اللي راح تبدا تتطور وتتملتيبليا بور فورمي بليزيور كوش، معناتها باش تعطينا عده طبقات. كي هذوك الطبقات واش يعطونا باش تعطيني الفوليكول مور، معناتها باش هي اللي تكون لي معناتها الفوليكول هذاك يولي ماتور، معناتها كيما نقولوا ينضج. باش ينضج يولي هذوك لي سيلول فوليكولار اللي حول لوفوسيت يبداو يتملتيبلياو باش يعطوني بليزيور كوش، تعطيني ان فوليكول مور، صح. سي سورغانيز اون 3 زون، معناتها هاد لي سيلول اللي راح يتملتيبلياو يكونوا لي 3 زون، معناتها ولا يشكلوا لي 3 زون. لا زون لا بروميير زون سي لا كورونا رادياتا. هاد لا كورونا رادياتا اي autour de l'ovocyte 1، معناتها حول لوفوسيت نلقاو لا زون بيلوسيت، ومن بعد فوقها سوا نلقاو لا كورونا رادياتا، ومن بعد عندنا لا غرانولوزا. هاد لا غرانولوزا باردون سي autour de l'entrome. l'entrome c'est une grande cavité folliculaire، معناتها كاينه une cavité folliculaire نلقاو حولها سي لا غرانولوزا. la troisième zone pardon c'est le cumulus ovirus. هاد لو كومولوس اوفيروس reliant، معناتها هو اللي يربط ما بين لي دو زون بريسيدونت. معناتها واش معناتها؟ هو اللي هاد الكومولوس اوفيروس هو اللي يربط ما بين الكورونا رادياتا اي لا غرانولوزا. ابري واش فيها عندنا تاني مازال ما كملناش. دوك ابري واش عندنا لو دو تيك، عندنا دو تيك ديسبوز autour de la granulosa، معناتها حول لا غرانولوزا نلقاو دو تاك، اون انترن معناتها وحده فيهم انترن داخليه سيلولير، معناتها عباره عن دي سيلول، اي اون اكسترن فورمي بار ان تيسو كونجونكتيف. معناتها عندنا لا بروميير تاك سي interne cellulaire et la deuxième عبارة عن tissu conjonctif externe, d'accord, entourant la lame basale ou bien la membrane de Slavjanski délimitant la granulosa. معناتها قبل هادو لي دو تاك هما كاينه اون ممبران ولا يعيطوا لها اون لام بازال. هاد لام بازال يعيطوا لها سلافجنسكي باسكو هو الاول اللي شافها ولا الاول اللي اكتشفها. كي ديليميت هاد لا ممبران ديليميت تعطي الحدود تاع لا غرانولوزا. معناتها فوق هاد لا ممبران تلقاو هاد لي دو تاك، تحت لا ممبران هادي كاينه لا غرانولوزا للداخل. شوفوا باش تقدروا تفهموا هاد الاكسبليكاسيون كامل لازم لنا ان ديسان، نروح نجيب لكم ديسان ونشرح لكم فيه باش تقدروا تفهموا بيان لا ستركتور تاع لي فوليكول. هاد ديسان il va s'expliquer bien هذاك اللي واش كنت نهضر من قبل. دوكا قلنا لازم تعرفوا حاجه كو لا فوليكولوجينيس اي لوفوجينيس يصراو او ميم طون، باسكو لوفوجينيس يصرا داخل لا فوليكولوجينيس، صح. دوكا نهضروا على باردون الفوليكولوجينيس باسكو هي اللي تبان، هي الاولى اللي تبان. حنا واش قلنا بلي عندنا الفوليكول بريمورديال الاول كاع هذيك عندنا من واش متكون من اوفوسيت هايليك اونفير من اون فير دو هكا، وعندنا فوقو جوست فوقها من فوق هاد لوفوسيت ان بلوكي اون بروفاز ان دو ميوز. جوست فوقها عندنا اون زون، هاد لا زون هي لا زون بيلوسيد، وفوقها كامل واش عندنا دي سيلول بري فوليكولار باردون. هامليك هادو هما لي سيلول فوليكولار اللي يشكلوا لي اللي راهم فوق داكوغ، اللي راهم فوق لوفوسيت. ابري واش عندنا كي تصرا يبداو، باسكو علاش واش يبدا لا فوليكولوجينيز باش تبدا لا مولتيبليكاسيون تاع لي سيلول فوليكولار اللي حول لوفوجينيز، صح. باردون لوفوسيت واش تصرا هاليك تعطيني اون فوليكول بريمير اوني لاميلير. علاش اوني لاميلير؟ باسكو عندنا لا ديسبوزيسيون تاع اون لام دي سيلول فوق لوفوسيت. وهايليك توجور عندنا لا زون باردون لوفوسيت وعندنا لا زون بيلوسيت عليها. ابري تزيد يصرا تكاثر تاع هاد
انقسامات باردون تاع هاد لي سيلول واش تولي لي تعطيني اون فوليكول بريمير مولتيلاميلير باسكو عندنا بليزيور كوش تاع لي سيلول صح. توجور عندنا حول هادي عندنا باردون عندنا اوفوسيت هاي ليك باردون هاي ليك اوفوسيت وفوقها اون زون تاع لا زون بيلوسيد. اي ابري واش عندنا واش يصرى كو لا le follicule primaire multilamellaire يتكون داخله انتروم هذا سي اون كافيتي كافيتي فوليكولير. هاد الكافيتي فوليكولير كي تتكون لي يولي لو فوليكول يولي تسمى فوليكول سيكوندير ان انتروم داكوغ. بعداتيك عندنا هم لك فوقها لي تيك داكوغ هم لك لي فوقها لي تيك عندنا دو تيك. ابري واش يصرى تاني تصرى كو هاديك لونتروم يولي معمر بالليكيد فوليكولير باسكو لونتروم هو عباره عن كافيتي فوليكولير معمره بالليكيد فوليكولير. ويصرى كو هاي ليك لي دو تيك كاين عندنا هنا دو تيك عندنا الاولى تيك سيلولير دوزيام تيك فيبروز ولا بيان تيك عباره عن constitué d'un tissu conjonctif. وعندنا هنا هاي ليك لا كورونا غادياتا يعيطوا لها كورونا غادياتا باسكو شغل تشكل لي تاج للسيلول كيما راكم تشوفوها تاج باسكو عباره عن دي سيلول فوليكولير حول لا لوفوسيت. ومن بعد عندنا هاي ليك الكورونا غادياتا هاي ليك لا غرانولوزا. وحنا واش قلنا بلي الكوموروس اوفروس هو اللي يربط ما بين الكورونا غادياتا والغرانولوزا معناتها هما هاوليك هادو لي سيلول هنا هما اللي يعيطوا لهم كومولوس اوفروس دا افيك ان اوفوسيت. هاي ليك الاوفوسيت راهي او ميليو لداخل كامل هاي ليك. نورمال هكا تكونوا فهمتوا تري بيان الفوليكولوجينيز هاوليك. وهاد بيان سور الفوليكول هادية يعيطوا لا فوليكول دو غراف او بيان فوليكول مور باسكو خلاص سي بون لحقت وين راهي ماتور ناضجة سي بون.